FM، الكلمة ليك. توا ما زلت مبرمج اليوم باش نقابل السيد الوزير في الوزارة نتاعنا باش نزيدو نحكيو على البرنامج نتاعنا المستقبلي، وان شاء الله تسمعوا بينا ونجيب حذاكم ونخبر عليه ان شاء الله. باهي، donc فما برنامج، ماناش نحكيو على fin de carrière اسامة ملولي. ثم برنامج ان شاء الله. فما برنامج، معناتها مازلنا باش نشوفوك في الماء مستقبلا. ان شاء الله، championnat du monde الجاية 2017 في المجر، ان شاء الله واحد ي prend sa revanche ان شاء الله. ان شاء الله. Cap FM، الكلمة ليك.